السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كما كتشوفوا نصف ملعب الحسيمة في آخر الصور. ملعب الحسيمة شيء غريب جدا، ما فهمناش، يعني نصف ملعب واحد الجهة جهة رائعة جدا مغطاة إلى آخره، والجهة الأخرى يعني كأنك في الثمانينات، يعني نصف ملعب غير مغطى، يعني كراسي على الأرض فقط لا غير. ما كاينش شي واحد كيتواصل، يعني يخرج يقول راه احنا غنديروا الشوط الأول مثلا، وغنكملوا هذا الملعب إلى آخره. لا أحد يتواصل بتاتا. شهور كنتسناو نشوفوا شي حاجة، مثلا شي خدمة كتدار، والو، نفس الصور اللي كتوصلنا هي هي.